هيا مرحبا. السلام عليكم. مرحبا بك. عايشك عايشك. بسم الله. عسلامة. ولك لاباس. السلام عليكم. السلام مرحبا. لاباس. تاريك الباهي. ما كركمش والله لك. والله فما حتى الله وحد. اللهم صل على النبي. تفضل. الله وحد. ما شاء الله. شنو قلب مخي انا. بالرسمي. تبارك الله عليكم. والله وحد عليكم. والله تبارك الله عليكم. احلى. باقي مخربق ما عادش الحال. ليش تتعقل شوية؟ استنى الحيط كله تنحى هذا. اللي تاع ال couloir. داركم قداش عشتوا فيها؟ حيط، couloir، بيوت، زنقه. صاله، ما شاء الله ما شاء الله. بالحق ما شاء الله، بارك الله عليكم. الله يبارك والله بالحق محلاكم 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 ما شاء الله عليكم تبارك الله عليكم بالحق. عجبتني محلاها بالحق. هذه المدخل. هذه المدخل وما عقلتيش. ما عقلتش والله بالحق ياسر. كنتوا فيه الحيط هذا ولا؟ دخلت بعضي. ما قدمنيش فيه. لا هو بيدو. هو بيدو الحيط. هو بيدو. كان ماشي كله على طول هكايا. كان ماشي على طول. هذه كانت الصاله presque فهمت؟ voilà. و couloir كان ظريف. ظريف على الاخر. ظريف. On a profité معناها باش نديكاليو الحيط et mettre une table à manger اللي هي extensible زاد. تتحل. اول حاجة ساعة اللي قلنا tout ce qui est وال plomberie، عندكم مشكلة في ال plomberie، ال plomberie عندكم une fuite، une grande fuite. اول حاجة توما ça y est تهنيو عليها ان شاء الله. تقبلوا تربحوا ان شاء الله. عايشك والله. بسم الله الرحمن الرحيم. صلي على النبي. محلاها الصلاة. حلوة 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 بالحق. يعطيكم الصحة ويعطيها الصحة زينب وكلكم بالحق كلكم بارك الله عليكم بارك الله عليكم. حلوة خرجتوها غادي. اي علاش نغزر غادي؟ ما هي كانت مشقوق شقوق وفما شقوق شقوق زاد. ماني عاملة شو اسمه الدهن اللي عاملينه نفط كله. تخلي en fait من برا هذاك الماء يدخلكم من برا donc شقق الحيوط voilà ça a été traité من الداخل ومن برا زاد. يعني مش ال rideau راه مغطي عليه راه ولا مريقله تهنى. لا لا ظاهره مش ظاهره. bon les rideaux هما زيدونا اشترى في البيت déjà. ومحلاهم الريدوات بالحق محلاهم حتى الطريق محلاهم. bon هو الصالون تاعنا راهو كان immense، كان كبير برشا. donc juste on a avancé شوية ومازال بالحق ما شاء الله عندنا صالون pour un S plus 3 تسمى كبير. OK وحطينا le coin salon en forme de L هوني pour laisser نخليو البلاصة باش نمشيو ال porte-fenêtre يخرج ال cour نتاعكم اللي هو c'est un avantage في الدار هذا. وعملنا des couleurs toujours neutres معناها حاجة neutre. كسرنا شوية بال papier peint. حلو على الصالون. assorti مع الصالون. en fait كلها assorti. معناها اي لون تلقاها assorti مع حاجة. محلاها. يعطيكم الصحة. ياسر حلوة. franchement toute l'équipe تعبت و les partenaires نتاعنا. والله. tout à fait. ما شاء الله عليهم يعطيهم الصحة. بسم الله. بسم الله. صلي على النبي. اللهم صل. محلاها. كنا ونسبحنا. محلاها والله. لافابو ال fuite وكل ويرعش ويرعش وندي الفوق والفوق هاي. يا محلاها تبارك الله. ارتحنا منهم كل واحد ان شاء الله. قلنا ما فماش prise في ال salle d'eau خاطر ما حتى الشيشوا. هيك en plus c'est étanche donc ما تخافوا من حتى شيء. محلاها. المراية واضحة تبارك الله. تشعل. ما شاء الله. تشعل. يا محلاها تبارك الله ولا تبارك الله. ال faïence اللي كاين قبل غممها هذاك ال bleu. ال bleu خذا وقته هو déjà وقتها كان خارج توا خذا وقته. محلاه محلاه. déjà نحيتونا الباكيت. ليه normalement بيبان الاخرين اللي هما كانوا منقوبين الكل. ما تبيسها. ça va تو ومولا تريب ثاني. كملوا دورتنا؟ كملوا دورتنا. بسم الله. محلاها. محلاها. خلودة شنو عملتوا لها؟ تقلبت. برافو toute l'équipe بصراحة ما شاء الله. و les sponsors bureau. بارك الله عليكم، بارك الله على l'équipe افار. هي افار ما اسمها افار والله العظيم اسمها على جسمها presque. ولا برافو عليكم بصراحة، والله يعطيك الصحة toute l'équipe les sponsors زاد ما شاء الله عليهم. meuble لا واحد بدلت البيت. لا سمح خويا خالد. بي ذاك ولا شنو هي ولا نقص نتاع un trompe-l'œil بالحق c'est du papier peint. Papier peint كاينو بالحق. بالحق حتى انا اخر مرة كيف كيف هكاك. لازم واحد يحب يمشي يمس. بيت حلوة بالحق. Voilà كي يدخل un visiteur ولا حاجة ياخذ une idée كيفاش on peut l'aménager من غير ما نضيقوا البيت نتاعنا، وعندنا tout ce qu'il faut معناها موجود كل شيء presque. اي مزيانه محلاها. كانت مغفصه داخلها. اي ما هو كان ال glace كبير لهنا اللي ضايقنا directement l'espace نتاعنا. اي هكا bois غامق. Voilà. ماهوش assorti مع الفراس اللي توا ولات كلها en harmonie كيما نقولوا. يعطيكم الصحة يعطيكم الصحة. تكون من نصيبه ان شاء الله. ان شاء الله مبروك عليه والله. ان شاء الله ربي يسهل. عتبتها مبروك عليه. هي déjà هي روحها خفيفة. هي عتبتها روحها خفيفة بالكدا، ليكتها خفيفة بالحق. باهي نكملوا دورتنا؟ ان شاء الله. هاي مرحبا. بعدك. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. واو. نقول لك حاجة والله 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 بالحق. تعرف شنو؟ الفليك. عندي ولدي مغروم بالمصيد يحب الفليك. وما باش نشري فلوكة. ايوا. هاك حتى ال papier peint فيه الفليك راه. فيه l'ancre وفيه ال boussole وفيه كل شيء. بس نقول لك حاجة زينوب قرات لي مخي. والله. برافو والله برافو. محلاها. و les sponsors زاد ما شاء الله عليهم. Meuble. تخيلتوها كي انتوما؟ لا لا والله لا. تخيلتوها باش تقعد كيما هي ولا؟ Surtout البيت هذي. اما مش كيما زور هاي. خير كانت كلها. ذوما deux petites armoires لاصقين بعضهم. كل واحد الفرش نتاعو عندك الارموار نتاعو. ايه ما شاء الله. نحن عندنا un S plus 3. S plus 3. زوز بيوت عطينا بيت pour un adolescent، واحدة أخرى فين فما deux lits. هكا. Voilà باش حتى كي تجي عائلة مثلا كبيرة 5 personnes ولا أي حاجة يلقاو ريحهم. والله ما شاء الله. ربي يبارك لكم. والله ربي يبارك لكم محلاها. وكما شفتوا معناها كل chambre عندها ال thème نتاعها. كلها مقلوبة، كل واحدة فيها. Voilà اللي باش يخرج من اللي يعمل visite ويعاود يخرج من بعد باش يلقى باش يلقى Voilà voilà هكاك يتذكر بالحق عندنا un S plus 3 معناها. حتى كان باش يمشيو فرد واحد باش يقعد يقول لك كاين هي ما دخلت لها البيت. Voilà. يعطيكم الصحة ويرحم والديكم وبارك الله فيكم ومبروك على اللي باش ياخذها. ما عادش متردد على البيوع. ما واحد خاطر ça y est engagé واحد. هكا باهي. ولا مش على حاجة ما quand même ولا خلي الواحد على الاقل يتمتع يفرح بها شوية وبعد ربي يعمل لي. واضح. يعني كانوا دورتنا احتمال تتبدل الاراء. زعما الله اعلم. ايمن باش يشريها. اعطيني numéro من بعد. واضح ان شاء الله. بسم الله. هاي تفضل. نصلي على النبي. ما حلاها. روعة. ما حلاها بالحق تهبل. ايوه ساعد محلاها كانت. هي واسعة من الأول. لا ال meuble كان مضيقها. هي واحد حسين ما شاء الله محلاها. يريدوك مضخمة. تعب صاحبي. فرش كان عالي. وذي ال matelas راهو مرتاح و جات في ساعة الحين. Voilà, conseillé par les médecins معناها orthopédie. L'arthrose. لطف عليك ان شاء الله لاباس. Donc هذايا باش ترتاح فيه. الحمد لله الحمد لله. Donc هذايا chambre parents فرش double deux rangements، عندك ال glace منه وعندك ال coiffeuse من هوني، des miroirs مشيتين. كان مسيو غادي انت هوني ولا العكس معناها ما فماش حتى مشكل. كيف كيف لا ما نتخالفوش. Voilà bon les tables de nuit و bien sûr les rideaux ديما يزيدونا شطر في البيت. محلاها ال rideau ات bon يعطيهم الصحة والله حلو برشا. باهي نمشيو نشوفوا ال pièce الاخرانية نتاعنا. OK ان شاء الله. هي cerise sur le gâteau اللي حبيت تشوفها انت من الاول. خليتها لك في الاخر وان شاء الله تجيك une bonne surprise. جوي جوي هذيك. ان شاء الله ان شاء الله. باهي نمشيو مع بسم الله بسم الله بسم الله. تدبير هي ça va عليك كل شيء. تفضل تدخل. تبارك الله محلاها. تنحات ال piscine. على ذيك قلت ما تخافش سيء. محلاها والله محلاها. piscine ولا وكل واحد les éléments les rangements الكل هذوك. حتى كي يتحكد هبط. ما شاء الله محلاها محلاها. توا تفهم عليا كوجينة، تحب على الكوجينة بصراحة. Fort. داك الشباك تنحى من غادي. هاي تنحى، هاي والله تو خير. حليته باش تتنفس الكوجينة مو على الدخان. هاكا c'est bon تو في بلاصتها عندك ال hotte هذيك. ما حاجتكش لا بشاروخ لا بحتى شيء. اي لا ça va محلاها الكوجينة وساعت. كان ضيقة ورخامة كبيرة من غاديكا. شو كان لافابو من اسمعني كانت كوجينة هي. لسن. والله اسمع كوجينة اسمع. وأنا عشقي الكوجينة. يعني ضروري تعبتوا فيها بهذه. الكوجينة. بالأخص الكوجينة. بالأخص الكوجينة. Franchement هذيك هي la pièce اللي بصراحة اللي كان défaut الكبير في الدار نتاعنا. ما شاء الله محلاها. عندكم plaque وال hotte وال four bien sûr. وكلكم محلاكم. وكوجينة محلاها. كلكم محلاكم والله. عايشك. En tout cas نحن الكل فكرة رايد affaire. فكرة عجبتك الفكرة؟ تبارك الله عليها. وكيفاش جبتوها الفكرة؟ لا بصراحة ما شاء الله بالحق. Bon الكوجينة نتاعنا كيما تشوفوا عندنا des rangements partout، تتباع tout équipé plaque وال hotte وال four، bien sûr ال frigidaire وال machine à laver. مبروك عليكم. يبارك فيك عايشك. Bon juste حاجة برك، انتم ماكم شوني. J'ai profité باش نعمل des visites. وجاتني une offre 185 مليون. نعرف اللي قلت لك باش نحاولوا نقربوا ال maximum ل 190 مليون. 185 مليون فلوس. فلوس معقول بصراحة. Donc مبروك على مبروك عليه. سيش ما نعقدوهاش. واحد سبحان الله. ما شاء الله عقبه مبروك عليه اللي باش ياخذها. احنا حبينا ما اكثر اما ما قال لي جا مبروك وواحد علاش لا، فما حتى اشكال. عندي deuxième offre 190 مليون. سومنا معناتها. والله واحد. ان شاء الله مبروك. ان شاء الله مبارك. ان شاء الله مبروك على 190 185 تو. اللي يجي والله فما حتى اشكال، بالعكس بالعكس، ولا خاطر تعبكم انتم اكثر منه ولا بالحق. ان شاء الله سامحونا. ليه؟ والله نحن وصلنا اللي حابين عليه ولا؟ هكا الحمد لله. خرج الستيلو ولا ما خرجش الستيلو؟ لا تنصح نبصم. هاي tout de suite. نصلي على النبي. لا ما شاء الله. قلت لكم داركم عاتبتها. لا لا ما نفدكش. حق. très sérieux. فين الستيلو؟ الكل ضايع. نصلي على النبي. تفضل. والله واحد. قرب لك اسمعني هذوما تواول يتحركوا راه. عندك 4 تواول كل coin يتحركوا. juste صححوني. بسم الله. Parfait. ان شاء الله مبروك عليكم. ربي يبارك لك انت وربي يبارك لكم الكل ان شاء الله. عند l'avocat ان شاء الله من هوني الغدوه. ربي ان شاء الله ربي يسهل. OK ان شاء الله. ان شاء الله مبروك عليكم. الله يخليك. نعرف الدار رجعت لكم فتح الدار زيد انا. هاي تفضل فتح الدار. ان شاء الله مبروك على اللي شراها. اي فهمتني. اي فما وقت هذا كل شيء تفهموا فيه، فما وقت فما كل شيء، ما عندنا حتى مشكل. Bien sûr تهنى تهنى. سومنا معناتها. والله واحد. ان شاء الله مبروك. ان شاء الله مبارك. ان شاء الله مبروك على 190 185 تو. اللي يجي والله فما حتى اشكال، بالعكس بالعكس، ولا خاطر تعبكم انتم اكثر منه ولا بالحق. ان شاء الله سامحونا. ليه؟ والله نحن وصلنا اللي حابين عليه ولا؟ هكا الحمد لله. خرج الستيلو ولا ما خرجش الستيلو؟ لا تنصح نبصم. هاي tout de suite. نصلي على النبي. لا ما شاء الله. قلت لكم داركم عاتبتها. لا لا ما نفدكش. حق. Très sérieux. فين الستيلو؟ الكل ضايع. نصلي على النبي. تفضل. والله واحد. قرب لك اسمع.